الابرياء اللي كيقراو هنا، حنا فرحانين اللي شديتو هاد ولاد الحرام. انا كالعادة مع السم اللي كيودن الفجر، فاذا بي كنسمع الباب كيتخبط شي خبطه غير عاديه. انا قلت غير الباب ديال الحديد مع البرد وداك الشيء. مع صليت الفجر وهبطت للطوموبيل، فاذا بي كنلقى الناس ديال الامن كلهم مسلحين يعني sont prêts à voir quelque chose qui est anormal. Donc سولت السيد، قلت ليه، سولت رجل الامن، قلت له: ياك ما يلبس؟ قال لي: لا لا، ما تخافش، ما كاين باس. واش ممكن شي؟ قلت له: انا كاين شي مساعدة راه ما كاين مشكل. هاد الدار عندي، كنشوف هذيك الدار اللي هي موالفه كتكرا اصلا، donc بان لي شي حاجة غير عادية في هذوك. وهاد الكرا عشوائي ما خاصش يبقى. هاد السيد ما خصوش يبقى يكري لهاد الناس بلا وراق بلا حتى حاجه. يا اما يكري الكرا رسمي، ما يبقاش يكري لنا دخل خرج، لان هاد الشيء حنا عندنا وليداتنا وكنمشيو للخدمة وكنمشيو نخدموا بالليل. انا والراجل عندي كنخدموا بالليل والناس كيخدموا معنا بالليل، يعني خاص نكونوا عايشين هانين، الناس يعرفوا لمن كيكريو، لان هاد الارهاب حنا ما باغينوش. راس المصرية هما اللي جايبين لنا هاد المشاكل، ما كيعرفوا انسان واش خدام ولا هما دابا شنو داروا لنا. شوف، ما عمر هاد الدرب هذا ما كان فيه هاد المشكل هذا، عمر هاد الدرب هذا ما كان فيه هاد المشكل، تا ولاو هاد السماسريه هادو. فين ما كاين شي مقطع ولا شي شالوطي كيجيبوا ويكريو ليه. فايقين شادين علينا الحقوق ديال هاد المجرمين القاسيين، كانوا غيديو لنا ولادنا، كانوا بداو بلادنا. الله يحيي ملكنا محمد السادس. لما خارجه بنتي المدرسة كنسمع تيقولوا لقاو شي ارهابيين هنا في زنقه سيدي قاسم. هادشي ماشي معقول هادشي. جيت تنسمع الخبيط في الباب، تنصحب له الشفاره. يلا شعل الضوء، تيجاوبني البوليس بالضوء في نفس البلاصه، عرفتهم بوليس. فالضوء بقيت بقى مريح. واحد شوية في الصباح ملي خرجت تلقى بوليس مطوقين الدنيا، يعني déjà عرفت راه كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. مرة مرة تنشوفهم، انا déjà تنخرج بالليل، تنخدم بالليل، تنشوفهم مرة مرة، ولكن بطريقة احتراميه تيدخلوا، ماشي ما تيبينوا اي حاجة يعني ديال الشكوك وحادرين الرسوم. يعني déjà تشوفهم، اي واحد تيقول لك هادو ولاد عائله، ما تيخليوش اي حاله ديال الشك. حنا مول الدار مش غادي للخدمة وسمعنا الخبيط، نضنا طلينا وحنا نلقاوهم. قالوا لنا راه قالوا لنا حلوا لنا الباب باش نطلعوا من الفوق. حلينا لهم الباب وخلينا نطلعوا، الله يعز الامن. طلعوا من لا طلعوا باش داروا كاميرات من الفوق، طلعوا الفوق فوق السطوحه وداك الشيء صافي. وقالوا لنا في الاول هبطوا، قالوا لنا حيدوا من هذا القنت ورجعوا لهذا القنت. انا فقت مع شي 6 بحال هكاك ولا قبل، كنسمع في الصداع بزاف داكشي، ما قدرت لا نحل الباب لا حتى شي حاجه، ما فيقت لا اللي في الدار لا حتى حاجه. قلت يمكن كاين شي غير شفاره الفوق ولا شي حاجه، ولكن داكشي بزاف ما عرفناش حتى الصباح عاد باش عرفنا داكشي اللي كاين. فرعوا الباب ديال السطح باش دخلوا الدار ديال هاد الناس، باش طلعوا للسطح الاخر، حيت السطح ديالنا حنا مسدود، باش فرعوا السطح دخلوا السطح الاخر. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا.